السلام خوتي خواتاتي، جيسباك فضلي بيا معكم فاميليا فيديو جديد طلبتوه وبجد. فيديو على اقوى البيفات اللي دازو في هذا العام 2020. وكيف ما كنقولوا مصائب قوم عند قوم فوائد. عام الوباء انتعش فيه الراب والانتاج الموسيقي اون جينيرال، وحتى حنا استفدنا لقينا باش نتونسوا وندوزوا الحجر الصحي. هاد العام العطله اغوغو مي معاها بقى في دارك، ما كاين لا بحر لا مساريات لا فين تخسر الطاقه والفلوس. يمكن هادشي علاش روابا بداو يشدوا في بعضياتهم، ترى زندات كلاشات. وقبل ما نبداو كيف العاده راه داك الملف بغيتكم كاملين تماركيو لا بريزونس ديالكم بكومونتير وما تنساوش لايك. نبداو 3 2 1 ليتس جو. واش كتهضر فري ولا غي كتفلا؟ معكم بالصحة الخوان، واللي تعجب يتبلا ما تزيدوش الطينة بلا. اللي عارف راسو كحيان يتكح زلور يتبلا، يعطي التساع يتخلى، يقراطي يحبس الفران بلا ما يدير لينا العلا. Personne n'est parfait, le morpho exception. نبداو بالمورفين واللي هاد العام دخل في دو بيف. الاول مع بيرد، وملي كنقولوا بيف مع المورفين اوتوماتيكمون عرف باللي المورفين هو اللي بدا نباش في تويتر. المورفين عيب على بيرد قبل البلاند المورفين ب6 موا كان خرج بالتراك ليدي دادا، زعما ليدي غاغا، تراك اللي كلاشا فيه دادا وقال باللي كينقل من الموتشو. ديشي مزيان فلو ديال موبي ديك والله ينباد الله يبارك بير مصيطة في دماغ كضرب بحال شي حداد. درت مزيان ستة تراك في الديسكوغرافي ياك. 14 في شهر 4 2020 بيرد غادي يلوح تراك 3 بمعنى 3 تراكات في تراك واحد، حيت خسر 3 من الحاجه، 3 د الفلو، 3 د الانستري و3 د البارتي في التيتر. ديت لوب بيرد هاب فلوليس، تراك كامل كلاش المورفين صوف دو بونش واللي كانوا كلاش لدادا. البلاند موبي ديك وقال ليه انت غير فانو عطيتو قيمه. الباقي في لي بونش كانوا موجهين للمورفين، شبهوا بفكاهي الداسوكين على ود البلانات تويتر. الفان ديالو عطيتو قيمه، انا بوتين انت فكاهي الداسوكين، ولا مشيتي حتى قتلتيني غتكون ضحكتيني. سلامور فلوليس، وهذه حاجه عاديه اللي تبيفا مع المورفين كيجبد ليه البلاند الفلو. في بلاصه دراغون سماه بفاروس طلابو. دراغون تاغي فاروس لابو، اس ديالك وسط من فومبير انا ماضي، طلعت بلونجوار طرت كاع ما بقيت هابط. حيد يدك منو راه ماشي بي اس بي، انا امبسي ما تقلش عليا الريسبي. مورفو مالك حزين ما عنديش فلو، عطاك شي واحد امين. اي قال ليه زعما كدير الراب العميق باش تفيد الناس، وراه خاصك تحيد الكاس هو الاول. راك كتجيب الناس بغيتي تفيد الناس، واخا حط غير الكاس. برافو مهيدو بدينا مزيان، باز الدماغ ديما داير بين نفس الكلام. سيونس الراب على ما استفهام. المورفين غادي يجاوب في 24 ساعه بالتراك كريب. ما تعطلتش عليك بزاف، خفت لا تاكل ترافك بلونغواس. معاك المورفو حتى نسالي وتقدر تنوض تبوس الباف. فشلوك الكتاف هذا غير سيمبتوم د الكريز كاردياك، ما تنعياش من لي كلاش عندي لينيرجي سبارسيال. وغيقول ليه باللي حققت لك الحلم ملي جاوبتك، ودابا ملي غتسمع هاد ديستراك غيفشلوا لك الكتاف، ما غتوليش قادر باقي تكتب. وطحتي معايا انا كيعجبني هاد الهيت. اول من تكنيكا في البلاد تا ولاو تيقولوا عليا سيونس مات، كتشارجي الاد ليبس لي بيس حيت ما كتقول الوث والفات كون بغاوك الخير ما يخليوكش تلوح داك التراك. تتشارجي لاد ليبس في لي بيست. باغ كونطخ انا اول من تكنيكا في الراب، انا الاصل والباقي غير تقليد. ويستوفات ميزو ما بغاولكش الخير من اللي زعموك تلوح هاد التراك، وخدمتك تيحطها ليميت بيتس ملي كيكون غير كيتفلى. انت الراب دايرو خدمه، حنا الراب عرفناه لراسنا وكون ما كان شكون اخترعناه. لراسنا كون ما كان شكون اخترعناه. والمورفين دابا في بيف مع رابا دي سي وبالضبط مع كلاس اي. البيف بدا في 20 في شهر 11 2020 مع المورفين بتراك كيرل. ما تخافش من الحناج راه ديسك قطران، مرضاش بغا الكلاش خليوه يعيش اللحظه. شي نهار يصاوب كالاش ويدير شي كليب في الجرده، خالتو تهبط الحلوه موراها ب8 ايام غيجاوب كلاس اي بتراك حشيش فيتورينغ مع الجاسوس. قولي دخل على القرعه مالك خواف، سير البورنو دخل تدواش. ابخي 7 جوغ غيعاود يجاوب المورفين بكالتو. مشات لاشين بغالات نورمال درتي لينا فيها مفيزي، وانا جيت جايب ليك كلينكس نسول فيك كي بقيتي فيك البكال
Why always me بالوتيلي. وهاد المرة موراها غير بيومين غيلوح كلاس اي اكسلسيور 11 دقيقة و45 قصف المورفين. Tu fais que غلافون صح مزامن ديل بلونجيتي فلاسيد بغيتي الجينوسيد وقايلة في هاد الليل راك ولد الناط راكون غير بقيتي بسي. غيعاود يجاوب المورفين بديستراك 3 بوان وعلى حساب ستوريات كلاس اي كيبان باللي باقي هاد البيف مجبد. 20 sur 10 ومضحكة بانت في عينيك مغروم مالك قديم تسجل سطر بسطرتي تسمى دريش داوي ديجا في لي تويت فارش راسي ونشر العلم كتعصر في كل سطر كلاب اكسيون ساتور. الفردة خدام في البوم طونطون من 16 في شهر 11 وفي نفس الوقت مرة كيدق على سنور بحال في تراك لاندي واللي تلاح في 16 في شهر 11. نورمال كاع ما جيتهم بالكانة ما تقارنش معايا في داري غادي جبان قدانا. سنور غيرد في 27 في شهر 11 بالتراك درجة وغادي يقول الا خلعتكم راه مازال ما درت راسي في هاد العجب راه غير خرجت الناس بغاوني وصدقات ليا وهاد الشيء اللي خلى الغيرة في قلوبكم. هذا مالو بغيتك عنده لا تخير واو واو اكيراك اقولك انت اشيري كل حاجه راك تجيبو خيتا جريت مع الموري لا بقيتي غير انت وستو عيني عمري عليتا. لا غد ليه الفردة غادي يجاوب بواو تراك بيان سور كان كاتبو الفردة ولكن موديفياه وركز على الكليب من بعد ما جاوب سنور قال ليه انا في هاد التراك جيت نبوسكي وسمعني صوت نو مادام جالوز سمعني صوت جيت باش نبوس. الفردة في هاد التراك بان لي ديكلونشا الكلاش وعرض سنور للبيف في انتظار سنور يجاوب. الفردة في تراكاتو كانت يدق على مستر كريزي والبلان اللي بيناتهم قديم من 2014 ملي تشد مستر كريزي في الحبس. مستر كريزي لحد الان ما جاوبش يمكن حيت خدام في الالبوم ديالو ويمكن حيت الكلاش ما باينش غير صريح وهذه هي الاستراتيجيه اللي كانت مع مستر كريزي مع علي صامد. ما جاوبش علي صامد على فريستايل كيفاش تعرف مي جاوبوا على تراك العفو حيت كان كلاش صريح لمستر كريزي وذكر سميتو كاع. بون البلان بدا ملي كريزي خرج في ستوريات مع البنش وكيكلاشي الديمو وحنا كنعرفوا باللي كريزي كان صاحب الصامت فاش كان بغى يصور كاميكازي جا عنده لطنجة وجلس معاه مده طويله في دارهم. صامت عنده مشكل مع البنش بسبب الفيتورينغ اللي ما دارش موراها كل واحد فيهم كان كيقول الاخر الحسيني باش ندير معاك فيت وعلى حساب اللايف اللي خرج فيه صامت كيقول بلي تا كريزي عنده مشكل مع البنش بل كان كيكحل ليه قلبو عليه. هادشي علاش ما عجبوش الحال يشوف مستر كريزي مع البنش تصالحوا ويطلع هو الخايب في هاد البلان. اعتبر هاد الصلح خيانه ليه ودار فريستايل كيفاش تعرف واللي دق فيه على مستر كريزي وعلى البنش. حرق السلعه د مستر كريزي واللي كانت في المغازان ديالو وبدا كيعاود هاد لافخاص بلا تمثيل. مستر كريزي اختار ما يردش وفي 2020 رجع الصامد بالتراك العفو وتما كلاشا مستر كريزي بالمباشر ذكر سميتو كويزي ماشي راجل كيتباع بلا ثمن العفو. مستر كريزي جاوب باغا ووجه ضربه قويه لصامد ملي جاب 2 عشران و2 طنجاوه داروا معاه الكليب سما كينغ والرابر روفيكس. انا من نوع الكليغ ما فيهاش ديك العياقه ديال انا مدواز جيب كان النوع اللي طناص تيديرو وتيضحك قد الراس كنكب ليا كاس وكنجيب الصبغه بنص فاس تقدر تقول براسي حاس ما غاتفهمش شنو في الراس لا ما شفتيش اللي داز كلهم مشا وصلت انا حتى للدراس بغاوني كلوشار ساس داكش ولد الناس ماضفاك. وفي هاد التراك علن الحرب على علي صامد غادي يرد صامد بنو بيس. حسبناك مين طلعتي موناليزا حرب الحوام فرين تا معايش حتى دبيسه وتما غادي يوصف مستر كريزي بموناليزا بغى يقصد ممثل وعنده بزاف د الوجوه. غادي يعاود يرد مستر كريزي بموناليزا وغادي يقول ليه شوف في المرايه باش تعرف شكون الموناليزا. حس بك باغي دوي قالك واش لاباس واش شوي ماذا فاكر هاد اللعب اللي كنبغي بحال 17 كنبري. موراها صامد غادي يدير ديستراك مستر فله شمو التفصيله فله وانت اول شرطه حدايا كتخيل راسك راسي ملي كتشوفني في المرايه. البيف وقف في يوتيوب وكمل في ستوريات حتى جا رمضان وتهتنات القضيه. الديب هاد العام داز عنده محرك دخل حتى هو في 2 بيف الاول مع بوس والكلاش اللي بين الديب وبوس كلاش قديم ولكن غيعاود يحيى في 2020 من بعد ما دق بوس على
الديب ستاتيو، قال ليه فيها انت كتلحس المورفين، وهادشي اللي خلى الديب يلوح بولينغ. كلاش لارج 70% كان موجه للبوز و30% للروابا الاخرين. مرحبا بيك في الجيم، جي نعطيك شي نقايم. فوك بيك ومسلم، فوك جداد والقدام. عندي جائزه اوسكار في الكلاشات، ما كنديرش دوك الكاسك د النشاط. بوز غيرد باكشن تيفور، قال ليه ديجا فراتك ودابا غنعذبك. قال ليه راه ما جاتش بالتوعويع، راه خاص تخدم الماده الرماديه وانت ملبي في الفايت وانت كتعاود. وبدا يلومو ويقريه بحال شي استاذ ولا شي اب اللي كيرد ولدو للطريق. ديجا دي فيرجي في لو سون، دابا غتكا في الوليد بروكيستيا، حيت عارفك مازال في تيتو تنجيك من لوركي سيليستان. العام كامل وانا تنقريك، جيب لي وكرر في البلدان. وحيت الدب ما كيتسالاش غادي يعاود يرد بغوي ديكيشن في اقل من 5 سوايع. وفي هاد التراك ضرب بوز بلايف ديال كاترويت، واللي كان قال فيه باللي ما يديرش فيتورينغ مع بوز حيت تينقل، حيت كيتانسبيرا بزاف. بوز بلو ما نديرش معاه فيت نبردك، كينقل غير نبقى لا كتانسبيرا هو بزاف. اوكي عاقل عليه كي كانوا كيولوا يا تشيك. بقات تعاود نفس القوافي، كيشطب هادشي وزين. شركه وحده اللي صنعاكم، انت ماشي ضراب دري نقي. سمح لي لا ضريتك هذا غديك، سمحي لي ليلى سنع الحليب. كاترويت موراها غادي يخرج في ستوريات وغادي يعبر بلي ما عجبوش البلان اللي دار الديب. في هاد التراك الديب تيقول البوز كتقل من المورفين، وبوز كيقول الديب كتعبد المورفين، والربح من هادشي هو المورفين. مي فغيمون يستاهل استاذ. تتحرف الكلام ديك اللعبه ديال انا عميق. هاد الراب رديتيه بلدي، حسن لك تعتزل، ما تقصحش راسك اسردي باش ما تكونش حولي سردي. مورو حتى هو غادي يجاوب الديب على تراك بولينغ بستار فغوش 2.0، واللي حتى هو كان كلاش بزاف الروابا. ماشي ديب ماشي تديبه كليبه عساس دريبه. موراها ب4 سوايع غادي يجاوب الديب بماساكر كلاش المورو. ديب مالك في الكلاش، انت طريح في الفراش. هيقت فرنسا والجانج في المغرب ما عطاتش، خلعت بوز ما زادش، ضوا مورو ما بانش. كنكتب مجاز ونخربق ليك المزاج. وهنا غادي تشبك شويه، حيت حتى ماسيطا رابور جزائري غادي يجاوب مورو، حيت كان باغمي اللي تكلاشاو في روش 2.0. غادي يجاوب بتراك سي 4 سي بي 4. دموع البطانه اللي يشوفوك مورو تهبطهم في باطل. ترابع الورق لا جيناك الكازا ما نخليو دي بابل. مورو غادي يجاوب بالحاج إدر، واللي كان كلاش الديب وحتى الماسيطا في الكليب. قالوا لي فيك شريحه من العين كتدمع. ميم با 5 غادي يجاوب الديب باوتانازي. لا من كتوخا راه حنا كاملين في المغرب، ما كاين لا كيطولا لا سيتي. واش ما كيقولكش راسك عيب؟ ما قالولكش صحابك عاق، ما قالولكش الديب صعيب، ما قالولكش عندك الطيح هذيك حفره وعندك الطيح. موراها ب9 غيجاوب مورو بالديك. كيك ما بقات في العناوين مساكر وطنازي. 13 ساعه من بعد الديب غادي يلوح دوجو. انت معجم تحضيري وانا والله ما سمعتك، عرفت ما كيصرفوا عليك السواعد اللي جاو من طرف اختك. ماسيطا حتى هو غادي يجاوب على تراك الحاج إدر باكس كالابوس، وكالابوس ميكستيب قديمه ديال مورو، بغى يقول ليه باللي راه قلبتي الهيت. بالناضي مخبي بين برشالونه جرانادا مضرك، يا بو فم مشرك معليش سحبها وتدوز وتعيا في شمهر واش تتبرك. كوبلي مدفون كي الحروز تضرك، راسك بات عارك مفرق والنهايه قريبه. ويلا ديب عساس بدريبه انت بداتك الزريبه. وفي هاد الفتره كانوا خرجوا بزاف ديال الروابا د عنابه اللي كيلوموا مورو علاش يجبد موات ماسيطا. مورو غادي يرد عليهم بالتراك من انتم. غيعتذر فيه مورو على البلان ديال مت ماسيطا، وغيقول ليه انت في هاد البيف بغيتي غير تطلع وتبان على ظهري. خرجوا قال لك عيرتي لي ما بحال عيرتي مواتنا كاملين، ما كنتش عارف رمكم وحده وبواتكم عندي فين. ماسيطا غادي يجاوب بواو، واللي غادي يبين فيه المورو مافيا من نوع اخر. ورسل ليه تهديد، قال ليه من روش 2.0 عرفنا لوكاليزاسيون ديالك وقلنا حتى نساليو الكلاش ونهبطوا عندك. لصقتي في الليميديتي ليف فور جين داي وذ ريفولي. Hey, hey, hey. This is not America, this is America. Terra, c'est la loi, bébé, coco, choco, terra. نيسيو والجاسوس. الفلام الاولى اللي غتشعل الكلاش رماها نيسيو في 2018 بطرال كونترول تما نيسيو شبه الجاسوس بكيدار وقال له كتنقل من بوبا. كيدار قول لي كيراك عرفتي بوبا في عاد صاركو عرفناه في عاد الشراك. الجاسوس ما نساهاش ليه، سنا الفيتورينغ مع كلاس اي فك على طول باش يجاوبوا. كيف ما كان الكلاش موجه لبزاف تروابا. نوصفو عارفك ماشي باتمان بلا مقطره بيكا، قول لي غتزيد شي هضره جمع الديسي معايا وغنجي حدا داركم ستاسيوني.
خدم شي قهوه كارسون وعطي للراب اتساع كنهضر تطروتيني في خوات تجري وتجاري ما في راس مالك تطروتيني تتربي على الفراري. نيسيو غيجاوب بديستراك بفالو واللي هي الجاموس على وزن الجاسوس. المهم التراك اخوتي كامل طنيس وانتوما عارفين بلي نيسيو هو ملك الطنيس وفي واحد النويطه غادي يحترم كلاس اي ملي غيقول ليه دير الجاسوس عقلو. ثقافي عندي الثقه فيك ديال العشيرك عقلو كل تاني غيبقى فايق. الجاسوس غيعاود يرد بمونكي قرد وفي هاد ديستراك جبد حتى المورفين حيت كندقوا عليه في تويتر. عارفك بيدوفيل لا فلو لا تكنيك بحال مورفين حيت ناقصك فيتامين ما قدرتيش ترابي اوتوجين. في نفس النهار نيسيو غيجاوب بدادي واللي كتعني لو بارتنير دومينون في اون غولاسيون سيكسويل. زعما نيسيو هو اللي مدوميني في هاد التراك. في هاد ديستراك نيسيو طاحت ليه السمطه منين بدا حتى سالا. زعما راه السيت الثقافي ما قالكش وياك تحافي. الجاسوس صبح عليه بدوغي نفس البلان حتى هو طاحت ليه السمطه. قال ليه بلي تراك ديدي كان ستوندار حيت ما جاوب حتى على شي حاجه قالها. وانا في هاد التراك حطمت الركور في 4 سوايع جاوبتك وجبد ليه شي بلان ديال شي ساطات داها ليه في مراكش ومراكش كامله عارفه. تا الساطه اللي كتبغيها جيت بالخف وديتها ليك في مراكش كلشي في راسو الفيلم باقا وحلا ليك. المهم اخوتي كيبان لي بيناتهم شي بلانات بيرسونيل هادشي اللي غادي يخلي هاد الكلاش مازال نشوفوه في المستقبل. يوسف 45 وكيف ديما دخل في بيف مع الطفلو ومن بعد تصالحوا. يوسف 45 لاح تراك داركا واللي من الطياره بان بلي كلاش للطفلو. قال لي خليك بعيد على الراب انت بلدي وانا بروفيسيونيل غنساليهم لك. شكون ملك الفاصل انت ليريكس ديال كل كلمه جايبها من جهه وحتى الانستري كتشفرو. ديك مليون ابوني عندك مخلطه نص راب ونص واي واي. انا بالخبز الفمو هو بالعود العيني باغي يشوفني عوار شكون فاس ملك الفاصل. غادي يرد الطفلو بفيديو في الانستغرام غادي يقول ليه ايه جيت موراك مي وصلت لداكشي اللي انت باقي كتحلم به. درت العاقه وانت مازال كتجقر تركاتك ناقصين. انا تعرفت في الانترناسيونال تبيفيت مع الكبار وربحتهم بقيتي لي غير انت. شتي لا بالك شي نهار ربحتيني عرفو غير نفعلو التبويقه. غادي يعاود يرد يوسف 45 براس بطاطا واللي شبه به راس الطفلو استهزأ فيه من الوضعيه اللي فيها الطفلو حيت سالم وما يمكنليش يلوح كلاش في القناه وحلف حتى يوريه شكون باه وبين ليه بلي حتى الفان ديال الطفلو كيعترفوا بيوسف 45. يحرم ديني تغطاح في ليلي غنوريك شكون باك البيري ماشي توكت بيكورا واخا في تريري بنتي مع السيروره ولدي مع الانميز. غوزمان غادي يغبر تيغبر وغادي يرجع في 4 في شهر 12 2020 بكلاش رقيه جماعيه كايرو واللي هي القاهره عاصمه مصر. من التيتر والارتورك كيبان باللي بغى يسجل هاد التراك في التاريخ. غوزمانو كيف قال شلخ كلشي دابا جا مولشي وغيشلخ كلشي تضو لي بلان غيدير بيطادين طوطو ماشي شعرك بيطان خاصهم كيراتين. طفلو انا نورمال يبقى مشوكي ملي يشوفني قدامو زرق الكماره بحال وجهو بحال قدامو. البنش كلش معروف في حياته نورمال شاف منامو كيلعب مقابل غير المرايه وحجبانو. روابا د عنابه طلق لاش تفربط الصاد غير وصل جا العنابه. ديب شتيت شتو شتي رماحشو شفتها الوالد وحليوه باغيش بان واعره بطال عند بالك غتشوفني غنديرو فايت اندرا 16 من قطر لا باص غير فانا تشوفني غنديرو لايف روادي نور ماشي بطال عطيني القاص ما عنديش مع اللايت جواني عرق كاع ما فطار اليوم كيسبني والبارح كيدير لي لايك. ولحد الان جاوب دولي بران بالتراك برطال ولد عم الدويبه رقيوق مشعكك وباليد وهاد الشخصيه شبه بها غوزمان. دولي بران في هاد التراك شكون رابا وستنا رابا ديسي بزاف رابا زوينه الا نتوما فيكم ريحتوما. الديب حتى هو غادي يجاوب مون وولك وهذه الرقصه اللي تعرف بها مايكل جاكسون كيبان فيها كيقرب ليك الوغ كل عكس هو كيبعد. الديب كيبان بلي ما عطاش وقت لهاد التراك حيت اصلا كيف قال اعتبرو غير بونوس. قال له هذه هي خديمك تتغبر تتنسى وكترجع بكلاش كتباه لك اختك بس زعما تعاود تبان في الواجهه وانا راه ما نصلح ليكش. عندي جمهوري في التقدم ما غاتفرطنيش عظمة الزيتون قد بأموري مضوي بالمون انت مضوي بلامبا كتعيش بيدون سول جلوطة عاون تشوف الكتبة جلوطة كانك ودا فاكر. غوزمان غيرد عليهم بجوج وكل واحد بالتراك شوي تربي كدير بوز الفلو غيرد عليه بالتراك خطير واللي فيه استهزاء من الطريقه الراب ديال دولي بران. عقلك صغير نعطيك نصيحه صاحبي خذ من عندي خذ من عندي شكون يا ياو ياو كتبان غا بلدي
وقال له عقلك صغير وإلا كان دولي شبه غوزمان ببرطال حيت رقيق. غوزمان قال لي عييتي تعلى راك باقي قصير وراك تعطلتي باش ترد عليا. كيف ما جاوب الديب ديستراك كوفين واللي كتعني الصندوق فاش كيديروا الميت. غوزمان اعتبر هاد ديستراك عرس للديب، حفيد المورفو وولد بوز. حفيد المورفو وولد البوز فلو. وحيت الديب كيف ديما ما كيتقاداش عاود رد بتراك ميراكيلوس معجزه واعر عليك وانا كنسجل كيحذروني نحاول عليك. في هاد التراك الديب بدل الفلو حيت غوزمان قال ليه ملي كترابي كدير بوز للفلو. ما شبعش فكر شي حيت كنسبق دماغي 2020 ديالي. وسالب اقوال شي مرة واللي تيقول باللي هي طليقته واللي هي طلقاتو. اللي بقى معايا حتى الاخر يعرف راسو كيعشقني وإلا كان مازال ما ابوني غير يهبط يتابونا. دوزو عندي الانستغرام اقترحوا عليا المواضيع اللي تبغيوها تكون في القناه. كانت معكم فاميليا اللي كيعجبوا هاد الكانت تدعموا بلايك كومونتير بارطاجيو مع صحابكم اللي مازال ما تابوني فعل الجرس. والسلام عليكم.